لا تلفت، هذا أصلا مشكلة. ركز. ألو. لا بسرعة بسرعة. ألو صالح، شلونك؟ الله يطول بعمرك. اسمع اسمع، خليك انت التلفزيون، اذا شفتني على الكاميرات قل لي. انت شلون تنام الحين؟ في احد ينام الساعة 7؟ يا ابن الحلال بس تمويه تمويه. طيب يلا ماشي. شغال البث. ما ادري والله، ما اشوف انا من بعيد. طيب اسمع اسمع، في تويتر حقك ولا؟ يا ابن الحلال ابو لمبة، يا من اللمبة اللي تو خلاص شغلت. اذا في تويتر خليني نشوف جمهوري. يا ابو لمبة يا ابن الحلال ما في تويتر عشان. كيف دخلت الجوال؟ طريقه خاصة. اصلا انا حاسس ان معك جوال. صدق. كل يوم تروح مستشفى قد اكيد جاب جوال. كل يوم اروح مستشفى عشان ركبتي الله يرحم والديك. وين دخل؟ قوم. وشو؟ تعال سكر. طب حق السكر. ترى مو عليك، ترى المجنون اللي جالس جنبك.